هلا راح بعرض لكم بعض الفيديوهات حتى تفهموا يعني من ناحية واقعية، تفهموا الأمواج، خصوصا الأمواج الصوتية شلون بتتألف، وإيش تأثير الفريكونسي وإيش تأثير الأمبليتيود على الأصوات وغيره. طيب شوفوا في لقيت هذا الفيديو ما شو شيء فيه شرح يعني جيد. طيب ما راح بعرضه كله، ما في وقت كافي يعني، بس بعرض لكم أجزاء منه. هون عم بحكي طبعا الامواج الصوتيه مثل ما حكينا نحن سابقا، الامواج الصوتيه تنتج عن حركه لجزيئات الهواء، اهتزاز لجزيئات الهواء، تمام. فاذا كان في عندي وتر ضمن الهواء، وهذا الوتر عم بيهتز عم بيتحرك، بالتالي بتتحرك معه جزيئات الهواء، تمام. وبتواتر الاهتزاز لهذا الوتر بحصل على تواتر للصوت. فعم لكم هون مثلا if string vibrates back and forth 200 times a second، اذا كان في عندي سترينج، عندي وتر ليكن وتر بيانو مثلا عم بيهتز 200 مره، شايفين 200 مره جيئه وذهابا في الثانيه، بالتالي بنحصل على فريكونسي مقداره 200 هرتز، شوفوا هلا 200 hertz. When you play middle C on a piano, فالنغمه اللي اسمها ميدل سي في البيانو بكون توتر تبع 262 هرتز. the frequency is 262 hertz. This means the string, and therefore the air, is vibrating back and forth 262 times per second. بالتالي بقول هذا بعني انه انا لما بضغط على هذا الزر طبعا بضغط على وتر، بخلي وتر يهتز، شايفين؟ فهذا الوتر بيهتز بمقدار 262 مره في الثانيه، 262 مره في الثانيه، بالتالي الهواء ايضا مهتز 262 مره في الثانيه، بالتالي بحصل على موجه صوتيه تواتر 262 هرتز. When you play middle A above middle C on a piano, the لما بياخذوا الميدل اي اللي هي النغمه اللي فوق الميدل سي، شايفين بكون تواتر 440 هرتز. frequency is 440 hertz. Again, this means the string is vibrating back and forth 440 times per second. So frequency بالتالي شايفين انه في فرق في الصوت، طبعا كاستجابه للاذن، كاستجابه من الانسان، في فرق بالصوت بين النغمه هذيك سي الميدل سي وبين النغمه ميدل اي، شايفين ليش؟ حسب اختلاف التواتر، فبصير بيناتهم فرق. طيب ناحيه ثانيه هلا نشوف كمان ايضا امواج دوريه غير جيبيه، نشوف الاختلافات بيناتها، شايفين؟ شوف الاختلافات بيناتها. هون طبعا عم بحكي عن البيتش اللي عدت معنا من شوي لما حكينا عن الاصوات الموسيقيه. البيتش هي الاستجابه النفسيه للصوت. يعني احنا لما بنعطي صوت مثلا بيانو، لما حكى عن البيانو انه في عندي نغمه اسمها الميدل اي وفي عندي نغمه اسمها الميدل سي، فالانسان طبعا المتعود، شايفين شلون على الاصوات الموسيقيه، لما بسمع بقول انه مثلا هاي النغمه قريبه من الميدل سي، هاي مثلا قريبه من الميدل اي، فبيحسن بيعطيها، بسموها بيتش، شايفين؟ بيحسن بيعطيها بيتش، يعني بيعطيها شو؟ اشاره انه هيك الاستجابه تبعيته، انه انا اعطيت النغمه هاي صفه، شايفين؟ صفه نفسيه شلون الانسان بحس فيها. دكتور صوتك عم frequency بطشكو ها. will change how the note sounds, that is, the timbre of the note, but will not change the pitch of the note. هلا هذا الصوت الجيبي، سمعاني شلون؟ هذا الساين، نرجع نعيدها، اسمعوا شلون صوته بده يصير. طيب لما يكون جيبي اسمعوا The pitch of the note. هاي الموجة المربعة، اسمعوا صوتها. هاي الموجة الثالثة اسمها موجة سن المنشار. So all those sounds had the same frequency of 440 hertz. فهدول الأربع أمواج كلهم تواترهم 440 هرتز، كل واحدة منهم تواتر 440 هرتز، ولكن شوفوا عم نسمعها ب يعني أشكال مختلفة، شايفين؟ حسب طبعا هون حسب شكل الموجة. هذا موضوع ثاني، هذا بسموه التمبر، شايفين؟ طيب
في كمان فيديو تاني أظن هذا الفيديو. Even if you don't know chords at all, you don't know anything about music theory like me, this is perfect for you. And this is super good. طيب هذا الفيديو إيه؟ طبعا بحكي عن الصوت وعلى سرعة الصوت وغيره، هذا ما بهمنا. نروح بس هيك على فقرة. Hey everybody, this is the fourth here, and welcome to Sound Explained Frequency and Pitch, where I'll be explaining to you. بيحكي عن However, the size of these waveforms can vary depending بيحكي عن التواتر والبيتش، هي اللي لكم اللي هي بتميز استجابة الإنسان للصوت. فلهم في بيحكي عن الامبليتيود. on the movement. So let's look at a sine wave. هاي موجة جيبية. If the size of the sine wave changes vertically, this is a change in amplitude, which we perceive as loudness. فبقول هلا إذا كان غيرنا سعة الموجة بشكل عمودي بشكل شاقولي راح تتغير صوت، يعني الصوت تبع الموجة بنسميه اللودنس، مثل ما أخذنا في فصل الصوت اللي هي يعني مقدار صخب الصوت. مقدار صخب الصوت هذا إذا كان غيرنا الامبليتيود. شوفوا هلا فإذا تغيير الامبليتيود بغير لي الصوت، يعني الصوت بصير عالي أو واطي، بصير عالي أو واطي. Vertically, a larger sine wave will be louder than a smaller one. We took a better look at amplitude in the first Sound Explained video from part 1 of this tutorial series. Now, if the size of the sine wave changes horizontally, هلا عم بحكي بقى إذا كان تغير قياس الموجة بشكل أفقي، يعني بده يتغير معناتها طول الموجة، بالتالي سيتغير تواتر الموجة، فشلون راح يتغير الصوت؟ we get a change in wavelength. برجع نعيدها. We get a change in wavelength. If you took science in school, you may have learned about how we perceive إذا هي إذا كان في عندي شيء تاني. في هون بحط عدة نغمات. a single pitch, more so than the individual frequencies that make up the I'll take a better look at how that works in the next. شايفين اختلف شكل الموجة هون، اختلف الصوت. طيب أي سؤال؟ أي سؤال يا جماعة؟ أي سؤال؟ واضحة الأمور؟